في الحقيقة وثيقة نشرتها منظمة الصحة العالمية بالنسبة لحالات الإصابة في مصر من حيث المناطق أو تحديدا المحافظات. عايز حضراتكم تتابعوها معانا وتلقوا عليها نظرة، لأنه هتلاقوا طبعا أنه المحافظات الأكثر ازدحاما أو التعداد السكاني فيها كبير فيها حالات الإصابة أكبر، مع كمان أنه عدم الالتزام من أبنائها بالإجراءات الوقائية. فالقاهرة هي المتصدرة للأسف الشديد، أكثر من 1000 حالة في حدود 1100 تقريبا، ثم محافظة الجيزة، ثم الإسكندرية. تباعا حضراتكم تقدروا تتابعوا باقي المحافظات: القليوبية، المنوفية، دمياط، الأقصر، بني سويف، الغربية، أسوان. أنا بقراهم لحضراتكم يعني عشان مكتوبين باللغة الإنجليزية برضو. ويمكن الأقل التقرير ده لحد يوم 1 مايو، وده مهم جدا. ليه؟ لأن هتلاقوا أن أقل محافظة فيها إصابات هي مطروح، ولكن لحد 1 مايو ما كانش ظهرت الإصابات اللي تم الإشارة إليها اليومين الماضيين بالنسبة لشمال سيناء، ولو أنه تم الإشارة أيضا أنه من حالتين ظهروا، في حالة مثلت إلى الشفاء. فبالتالي ده بس جرس إنذار للجميع في كل محافظة الوضع في الاعتبار ضرورة الالتزام. ده زي ما قلت لحضراتكم مش رفاهية. ويمكن اللي حضراتكم شايفينه ده كمان على صعيد المحافظات كان أشار إليه دكتور أحمد السبكي الحقيقة في أثناء وجوده في البرلمان، وهو مساعد وزير الصحة ورئيس الهيئة العامة للرعاية الصحية، اللي أشار إلى أنه المحافظات الريفية في القرى، في النجوع، المناطق الريفية، فيها أقل أعداد إصابات مقارنة بالمحافظات الأخرى. وده يمكن ليه علاقة بأنه عادات التعامل مع الحياة، يعني إنجاز الوصف من ناحية مثلا يعني كل أهلنا في المناطق الريفية هتلاقي أقصى الخروجة بالنسبة لهم ممكن تبقى الزيارات العائلية والقعدة على القهوة بالليل. طيب مفيش قهاوي دلوقتي. اقدر اقول لحضراتكم او ادعي ان ده عامل من العوامل المؤثره بنسبه كبيره، مش هقدر احط نسبه لانه طبعا انا مش الموضوع مش بدراسه، انما ده من العوامل المؤثره الكبيره. مع اغلاق المقاهي ده قلل اعداد الاصابات في المناطق الريفيه، ولو انه كمان التلاقي ما بيكونش بشكل كبير مع ظروف العمل المختلفه. لو بنتكلم على اراضي زراعيه مقارنه بمصانع، في الاراضي الزراعيه بطبيعه الحال بيبقى فيه الى حد ما مسافات موجوده بشكل تلقائي. أما في المحافظات المكتظة ده بيدفعنا كلنا إن احنا نضع في الاعتبار ضرورة الالتزام بالإجراءات الوقائية عشان الأعداد ما تزيدش، وبالتالي الإجراءات اللي بتوضع من الدولة ما تبقاش فيها تغليظ عشان تحد من هذا التحرك. خلي بال حضراتكم يعني نحط بس هذا الرسم البياني في الاعتبار بشكل كبير.